السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في صحه جيده. اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الغوسيت ديال واحد الحلوه اللي كتجي ديال دوازاتاي، كتجي لذيذه واقتصاديه حيت ما فيهاش مكونات بزاف. المهم نوريكم المكونات هما الاولين ومن بعد نوريكم الطريقه. المكونات كنديروا الزبده ديال ماماتي، انا خديت ديال ماماتي حيت هي اللي كتجيني في الحلوه ديالي. عندنا 2 كيسان ديال السنيده درتهم في جبانيه، 2 كيسان ديال الكوك. ها هو من الاحسن الكوك يكون الكاليتي ديالو زوينه، يكون من الدم. كاين بعض الكوك اللي كيكون ناشف. وكاس ديال الزيت، 2 بيضات، 2 خمارات، 2 فاني، قبصه ديال الملح. وهاد العجين ان شاء الله غادي ندير بها 2 اشكال ديال الحلوه. الشكل غادي نزينو نفندو في البيض من بعد ولا الزيت، ومن بعد نفندو في الكوك والسنيده. والشكل الثاني غادي نفندو في الكونفيتور، ها هو الكونفيتور ديال الحلوى يكون جاري والكوك. المهم نوريكم دابا الطريقه. بسم الله. كتجي لذيذه البنات ديال دوازاتاي. ندير الزبده، ندير معاها 2 كيسان سنيده، شبيه معلقه. ما غندير 2 كيسان كاملين حيت ما كنبغيش انا الحلوه ديالي تجي حلوه بزاف، حيت ديجا غادي ندوزوها مع اتاي ولا مع قهوه. نحاول نقص منها سنيده، يعني كاس و تقريبا نص. وكنخدم مزيان الزبده مع السنيده. هاد الكاس ديال الزيت، هما المكونات تجمعوا مزيان. من بعد كنزيد عليهم البيض، كنخلط مزيان.
كنضيف البنات الكوك. كوك ماشي مشكل، ديروا جوج كيسان ولا جوج كيسان ونص. كوك غير زوين، يعني كيخلي واحد اللذة زوينه في الحلوى. كنحاول نخلط. تسني حلي ليا القرعه. ناخذ واحد القصه ديال كنزيد واحد القبصه ديال الملح. شوف ديال البيض. الوغ من بعد ما جمعت المكونات كاملين جمعوا ليا، غادي نحاول دابا نضيف الدقيق. غادي نوجد دابا الدقيق اللي غادي نضيف. المهم دقيقه البنات كندير تقريبا، المهم ما كاينش واحد المهم ها الجبانيه الاولى كاينش واحد العبار، حيت على حساب الدقيق. كاين الدقيق اللي كيشرب بزاف، كاين اللي ما كيشربش بزاف. المهم انا غندير الدقيق ملي تبقى ليا حتى تشربها داك الخليط، ويبقى ليا الخليط ديالي ما قاصحش. خصو شي قصاح. مي تقريبا واحد كيلو الا روب ديال الفرص. السلام عليكم البنات، ها هو الشكل ديال جمعت. من بعد ما جمعت العجين ديالي نسيت واحد الحاجه ما قلتهاش لكم. الفاني والخماره راه درتهم مع الدقيق عاودت خلطت بهم العجين ديالي. ها هو العجين كيجي على هذا الشكل ما قاصحش. ها هو. ودابا غنبدا نشكل كويرات ديالي. عطيني عافاك شويه الدقيق نديرو في هذا. المهم هكا بحال هاد الشكل كنحطوه في المول. نوريكم الشكل ديالو. نحطوه البنات في المول كما هكا. وانا اختاريت هذا المرشم ديال البطاطا، ها هو مربع الشكل. كتجي نورمالمون بحال هاد الشكل. خديت انا المرشم، الوغ درتها هنايا لولبتها، ومن بعد خديت المرشم فندتو هنايا باش ما يتلصقش ليا،
ورشمت بيه، ومن بعد غنعاود ثاني نفندها. هنا كيف ما قلت لكم البنات دايره السنيده والكوك مخلطاهم بجوج. الوغ كنفند هنا مزيان، كتجي على هذا الشكل، كنحطها هنايا، كنعاود وحده اخرى بهذا الشكل. هما هكا البنات كيف ما درتو ليها مزيان. انا دابا فندتها هي الاولى في السنيده والكوك، نعاود المرشم حتى هو نديرو هنا باش ما يلصقش ليا. على هذا الشكل، وباش تجي مفنده مزيان كنعاود ثاني نفندها، كتجي كروستيون البنات. هذا هو الشكل الاول اللي غندير. الشكل الثاني هذه الاولى بها بحال هكا، حاول نقرصها. كنحاول نقرصها شويه مزيان حيت ديجا دايره فيها الخماره. وكناخذ هاد المرشم، ماشي بالضروره اي مرشم عندكم، كتجي على هاد الشكل. هادي من بعد غادي ملي غتطيب غادي نفندها البنات في الكونفيتور في الكوك. نعاود ندير لكم وحده اخرى. هالما هكا ها هي. غنكمل البنات بحال ما هكذا، ومن بعد غنوريكم الشكل النهائي. من بعد ما غطيب غادي ندخلها الفران، نحاول ما نحرقهاش، طيب الطياب ديالها، ومن بعد غنوريكم الشكل النهائي. تابعوني حتى الاخر. عافاك، يلا بسلامه. السلام عليكم البنات. الوغ بغيت نوريكم الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا. هانتوما من بعد ما طابت هذا هو الشكل النهائي ديالها. كتجي لذيذه كروستيون، يعني ملي كتاكليها كتحسي بها مقرمله. درت هذا الشكل وهذا الشكل ديال الهلاله ريشبوند، وفندتو نفنده في الكوك. المهم انا بغيت نوريكم الشكل النهائي اللي كيجي على هذا الشكل. وبالنسبه لهذا الشكل ديال الهلاله كل وحده والاختيار ديالها. كاين اللي كتبغي الهلاله، كاين اللي المرشم اللي عندك في الدار تقدري تستعمليه. نخليكم وبصحه والراحه.